شكد طولك؟ 197. الله يحفظ، اريد اقول ما شاء الله متى تطلع، الله يحفظك والله. اي والله العظيم، جديات. 97 يعني 200. اي، 200 الا. يعني اذا تسوي spike 200. اي تقريبا، اي، ما شوفني لابس شبكة ونغطي يعني. هاي على مودي. إي، على حتى مودي. شوي اطلع بطولك. الله يبارك زين. فيك. انت متزوج لو لا؟ لا. احسن، يعني انت لازم تتزوج، مواصفات خاصه. طبعا، وما جاي القاها. حقك، فرق الطول كلش. اي، جاي اسوي search، ما جاي القى بالموضوع شويه، اكو عقده عندي ما جاي افكها. الله يبارك. يا مواليد؟ مواليد 95. ما شاء الله صغير، يا ربي صغير وايد، طويل وايد. الحمد لله والشكر. عمرك كلش قليل بس ما شاء الله كلش طويل. إيه، احنا على خوالنا طوال. اخوالك طوال وعمامك؟ عمامي لا، اقصار. صح؟ الحمد لله والشكر، ما طلع. الشكر. تحياتنا. الله يبارك فيك. عغص عمامك يشاورون. اي، شوي راح تصير شوي. زين، الله يحفظك ان شاء الله. الله يبارك فيك. احكي لي، انت من يا منطقة؟ اني من سكنة حي الجهاد. حياك. بس حاليا بالاعلام. شو عندك بالعامريه؟ إيه والله، دائما يعني منطقتنا جميلة وناسنا وحبايبنا، وجينا دائما يعني نجي نتعشى هنا مطعم فراوله، زين، إيه، جينا نتعشى وشفناكم. انا يعني صراحة دخلت يعني مداخله مباشرة سريعه، اي يعني جيت قلت من اشد المعجبين بحضرتك اولا، اختنا الغاليه، واسال الله التوفيق بحق محمد وال محمد. ولا عينك.